Collaboration مع نواة متمثلة في مجموعة من الصور متاعي انا معناها، وكنت نخدم كمصور صحفي من ال période نتاع ديسمبر 2020 حتى جويليا 2021، نغطي المظاهرات اللي كانت تصير في الشارع. Cette collaboration à travers l'exposition Black Label. Black Label en référence للسواد اللي كنا نراوه، فهمتني، معناتها en référence لل uniforme الاكحل وشوارعنا كيفاش كانت ال période هذيك. Donc à travers مجموعة من الصور صارت l'exposition هذايا اللي كانت في اطار ال festival de نوات dans sa première édition، و voilà كانت exposition ناجحة. كانت فرصة باش قابلت عباد ما نعرفهمش، باش قابلت des jeunes photographes اللي هما يعرفوني اللي انا ما نعرفهمش، حكينا على التصاور، جاو عباد. C'était une réussite en fait l'exposition، c'était un cadre باش نرى فيه تصاوري bien tirées و avec un texte، فهمتني، اللي يعبر على التصاور. ونشكر l'équipe en fait اللي خدمت في انويشن. بالنسبة ليا c'était une expérience intéressante.